السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hello everyone. النهاردة يوم الاثنين، معادنا مع تعلم الغرز اللي هي قلنا مش عاملين بيها حاجة معينة. نتعلم بس شغل الغرزة نفسها ازاي بنعمله. هنتعلم الغرزة دي اللي هي بنسميها غرزة الضفيرة او braided stitch. Today is Monday and we shall learn together how to crochet this beautiful braided stitch. When I make swatch like this, I don't tend to unravel them or anything. I keep them for using them as a coaster for cups. They look very beautiful. I mean, this piece is really neat and I like the colors, the coffee colors. So let's get started. انا لما بعمل الحاجات الصغيرة دي بطلت. انا كنت الاول ممكن اعملها مجرد بس عشان ابين عليها شكل الغرزة وبعدين ارجع افك تاني الشغل، بس اكتشفت ان الحاجات الصغيرة دي ممكن دايما استعملها زي كوستر للكوبايات اللي هي بتبقى القواعد بتاعه الاكواب. بتبقى شكلها لذيذ جدا، خصوصا الالوان دي تمشي جدا، وكده الغرزه ليها ارتفاع، ف يعني هتعمل قاعده للاكواب ظريفه جدا. طيب نبدا ان شاء الله. هعمل باللونين الاصفر وممكن برضه اعملها طبعا كلها لون واحد. طيب انا نسيت اقول لكم الغرزه دي ممكن نعمل بيها ايه. هي اكتر حاجه لفتت نظري هي معموله بيها الكوفيات والايس كابس. اكتر حاجتين انا شفتهم معمول بيهم يعني مستخدمين الغرزه دي فيها. The things that I have seen and really attract my attention, the ice caps and the scarves. So it works very well for ice caps and scarves. If you want to work this stitch for a scarf would be great. Okay. هنبدأ نعمل السطر الأول مع بعض. هي سهلة لأن هي تكرار لسطر واحد، يعني الأول والتاني مختلفين عن بعض، لكن من بعد التاني خلاص التالت والرابع بقى والخامس لحد ما ننتهي كلهم نفس الفكرة، كلهم زي بعض تماما. The rows are exactly the same except there is some difference between the first and second, but starting from the second row you will be basically just repeating what you're doing. هنبدأ إن شاء الله ب20 غرزة سلسلة رقم زوجي. I will start with an even number of chain stitches. وخلوا بالكم هنا أنا عايزة أعمل الغرز إلى حد ما واسعة شوية، لأن لو ضيقتها قوي أول سطر ده هلاقيه عمل كده قوس معايا والتانى وانا جايه اشتغل التاني هلاقيه هيظبط بعد كده الى حد ما، بس برضو عشان الافضل ان احنا نخلي الغرز من الاول واسعه شويه. Make sure you just work your stitches a little bit loosely so you don't have an arch and you don't find your work getting curved, okay, at the end of working row 1. So this is 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Like I told you, we need an even number. 13 14 15 16 17 18 19 and 20. هبدأ دلوقتي اشتغل في الغرزة الخامسة من الابرة. طبعا ما بنعدش الحلقة اللي على الابرة دي، هي الحلقة الاولى الغرزة الاولى اهي. هعد 1 2 3 4 5. I'm going to work a double crochet stitch into the 5th chain from the hook. هشتغل عمود بلفة في خامس غرزة من الابرة، وبعدين هعمل واحدة سلسلة and then I will chain 1. Here I skipped 4 chains and I worked into the 5th. I will go back to the 4th one, the one right behind the stitch where I worked my double crochet, and I will work a puff stitch. هرجع غرزة واحدة لورا، يعني بدل انا دلوقتي هنا اشتغلت في الخامسة هشتغل في الرابعة اللي هي اللي قبلها تماما. هشتغل غرزة ايه؟ غرزة puff اللي احنا كنا عملنا منها الوردة. بعملها زي غرزة الباف.
دخلت لفيت الاول الخيط على الابره ودخلت سحبته من الغرزه اللي انا بشتغل فيها. كده عندي الاثنين دول بتوع السحبه الاولى. طبعا دي الحلقه الاساسيه. هعمل الكلام ده 5 مرات. هلف الخيط وادخل والف الخيط واطلع. كده 2 اسمها غرزه الباف او المنتفخه، لان هي بتبقى منفوخه كده، عشان كده بيسموها منتفخه. عايزين تقول عليها باف مفيش مشكله انها تكون باف، وهي معروفه بغرزه الباف. 3 4 5. I'm working a puff stitch into the 4th chain, the one that is behind the stitch where I worked my double crochet. After yarning over, getting into the stitch and pulling up a loop 5 times, I will yarn over, and my hook facing down, I will pull through all the stitches together with the one on the hook, and then I will chain 1 to secure it. هعمل غرزة سلسلة في اخر ما خلصت غرزة الباف بتاعتي عشان اقفل عليها. بعد كده هعمل ايه؟ هنا دي الغرزة اللي انا اشتغلت فيها، دي شكلها فاضية بس هي دي اللي انا عملت فيها العمود. تمام، هو العمود مبقاش باين انه بقى ورا، مختفي تماما ورا غرزة الباف. هفوت، ماليش دعوة بالغرزة دي، هفوت واحدة كمان واشتغل في اللي بعدها عمود، وبعد العمود هعمل سلسلة. What I did here is that this stitch is the one I worked the double crochet stitch into, and I'm going to skip 1 and work a double crochet and 1 chain into the next one. Then I will go back to the one I skipped and work a puff stitch. I will yarn over, pull up a loop, yarn over, insert your hook into the stitch, pull up a loop, yarn over, insert your hook and pull up a loop, yarn over, insert your hook and pull up a loop, yarn over, insert your hook, pull up a loop. These are 5 times. I will yarn over and pull through all the loops on the hook together with the one on the hook, and then I will chain 1, and I will repeat. Here this stitch is the one that I worked the double crochet into. I will skip 1 for working the puff, and I will work into the next one a double crochet and chain 1. يبقى انا كده بس بكرر. عملت هنا برضو غرزة عمود بلفة وبعدين سلسلة، ورجعت في اللي قبلها اللي انا كنت نطيتها دي عملت فيها غرزة الباف، وهنا برضو عملت نفس الكلام، نطيت غرزة ورحت عملت عمود بلفة وغرزة سلسلة، وبعدين هرجع في اللي انا سبتها دي واشتغل فيها غرزة باف. بشتغلها ازاي؟ زي ما قلنا بنلف الخيط وندخل، نسحب الخيط ونطلع، نلف الخيط على الابرة وندخل ونلف الخيط ونطلع. نعمل الكلام ده 5 مرات. كده 3، كده 4، وادي 5 واخر مرة. طبعا باف ستيتش ممكن تعمل ب4 مرات، ممكن تعمل ب6 مرات، حسب سمك الخيط، حسب انت الشكل اللي انت عايزاه تطلعيه ازاي. كده انا خلصت غرزة الباف وعملت سلسلة عشان اقفل عليها، وبعدين هرجع تاني هفوت غرزة واشتغل في اللي بعدها بنفس الطريقة، عمود بلفة وبعديها سلسلة، وبعدين ارجع في اللي قبلها اعمل باف ستيتش واكمل لاخر الدور بنفس الطريقة. هخلص لاخر الدور وهرجع لكم تاني عشان نشوف هنعمل اخره ازاي ونبدأ السطر التاني بتاعنا. I will finish to the end of the row and come back to show you how we will end it and start our second row. طيب انا هنا خلصت الصف الاول. خلونا بس ايه نقفل الضوء اللي داخل عشان الشغل واضح. خلاص اهو هنا زي ما قلت لكم مفيش مشكله لو لقيتوا ان السطر الاول كده بقى متني، ده الطبيعي بتاعه، وبعدين هتلاقوه بدا يظبط. خلاص عملنا الغرز عدد زوجي واشتغلنا بنفس الطريقه وفوتنا الغرز صح واشتغلنا صح. هتلاقوا ان في غرزه في الاخر لوحدها كده باقيه هنشتغل فيها عمود بلفه،
if you work an even number and you work without skipping any of the stitches in a wrong way, and you keep working the same way I told you, that you will have to find at the end one stitch left. You will work into that stitch a double crochet stitch, and don't worry about being your piece being curved that way. It will straighten up later on when you work more rows. هنرتفع بسلسلتين. We will chain 2 and turn the work. I have a space here. I will skip the space here, okay, between the last DC and the puff stitch, and I would work as a double crochet into the next space. I have spaces, of course, between the puff stitches and those spaces where I'm going to place my stitches. يبقى انا كده هنط الفراغ الاول اللي هو بين العمود الاخير والباف ستيتش الاخير اللي انا عاملاهم دول، وادخل في اللي بعده اعمل غرزة عمود بلفة واعمل بعديها سلسلة، وبعدين ارجع في الفراغ اللي انا سبته ده اعمل غرزة باف اللي هي نفس الطريقة، الف الخيط وادخل اجيب الخيط واطلع بيه واعمل الكلام ده 5 مرات كده، 3 4 5. I'm working a puff stitch into the space that I skipped, and then don't forget to make your 1 chain to secure your puff stitch. Then you will work again. You will skip this space with your double crochet stitch and work into the next. What are you going to work? You're going to work a double crochet stitch and 1 chain, and go back to this space and work a puff stitch, of course. Okay, so yarn over, insert your hook into the space, pull up a loop, yarn over, insert, pull up a loop, yarn over, insert, pull up a loop, yarn over, insert your hook, pull up a loop, yarn over, insert your hook, and pull up a loop. And these are 11 on the hook. I will yarn over and pull through all of them and chain 1. And I'm going again to skip this space, the one that I worked a double crochet into, and I'm going to work a double crochet into the next space and chain 1 and go back to the skipped space and work a puff stitch. يبقى انا هنط الفراغ اللي بعده اللي هو انا اشتغلت فيه غرزة عمود بلفة، اشتغل عمود بلفة في اللي بعده معاها سلسلة، وبعدين ارجع في اللي انا فوتته ده اشتغل الباف ستيتش بتاعتنا. تمام، هخلص لاخر الدور وارجع لكم تاني برضو عشان اوريكم التالت هنعمله ازاي، وهو خلاص التالت هيبقى تماما زي التاني، مفيش اي اختلاف. هتمشوا تكرار بنفس الطريقة، عشان كده قلت لكم ان هو الغرزة سهلة ما فيهاش تعقيد خالص، لان بنكرر نفس اللي بنعمله. تمام، هخلص لاخر التاني وارجع نشتغل التالت مع بعض بلون تاني عشان نشوف برضو هي شكلها هتكون ازاي مع اللون التاني. I'll finish the second row and come back to you. طيب انا هنا وصلت للاخر ونهيت شغلي بان انا عملت العمود اللي بلفه في اخر فراغ هنا بين السلاسل وغرزة الباف، وبعدين رجعت في الفراغ اللي انا كنت سبته وعملت غرزة الباف. انا مش هنهي اي سطر بغرزة باف، فهعمل ايه؟ هعمل تاني في نفس الفراغ ده عمود كمان بلف. I will finish every row in a double crochet stitch. So after finishing my last puff stitch, I will work a double crochet stitch into the space where I worked the double crochet before this puff stitch. Okay, so I'm going to place another double crochet stitch to have a straighten or a straight edge. Okay, and here, because I'm going to work with another color, I'm going to just go back 1 step on this DC. هرجع كده خطوة على غرزة العمود بلفة دي عشان ابدأ اشتغل باللون اللي انا هعمل بيه السطر الثالث بتاعي. كده هسحب الخيط بالطريقة دي وهرتفع سلسلتين. انا قلت لكم احنا مش هنعمل اي حاجة جديدة، احنا هنكرر الشغل
هرتفع سلسلتين، اشد كده الخيوط بتاعتي والف الشغل. ايه اللي هيبقى عندي؟ هلاقي فيه فراغ هنا في الاول، تمام، بين العمود الاخير وبين الباف ستيتش دي، وفراغ بعد كده. هفوت ده واشتغل في التاني غرزة عمود بلف، وبعديها هنعمل ايه؟ هنعمل سلسلة، وبعدين نرجع للفراغ اللي احنا سيبناه هنا بين العمود والباف ستيتش، واشتغل اول باف ستيتش في الدور ده. So I'm working exactly the same way. I skipped one space and I worked into the second, a double crochet stitch, and then one chain, and then I went back to the skipped space and I worked my first puff stitch of this row. This yarn is a little thicker than the other one, so I'm going to do my puff stitches only with yarning over and pulling up a loop 4 times. هنا هعمل ايه بعد كده؟ انا هشتغل في السطر ده باللون ده عشان اسمك شويه الخيط. الباف ستيتش ب4 مرات بس، ان انا اسحب الخيط وادخل اجيب الخيط. هعمل الخطوه دي 4 مرات. هفوت الفراغ ده وارجع ادخل في اللي بعده واعمل عمود بلفه وسلسله، ما تنسوش، وبعدين ارجع للفراغ اللي انا اشتغلت فيه العمود بلفه الاولانيه بتاع غرزه الباف الاولانيه، واشتغل في غرزه باف. بايه؟ بان انا بسحب الخيط على بلف الخيط على الابره وادخل اسحبه واطلع بيه 4 مرات، وبعدين ارجع اسحب من التسعة، هيكونوا 8 طبعا، والاساسي يبقوا 9، وبعدين اعمل سلسله عشان اقفل على الغرز. هفوت الفراغ ده واروح للي بعده، اعمل عمود بلفه وسلسله. Okay, I skipped this space and worked here a double crochet and then one chain, and then go back to the skipped space and work a puff stitch. And don't forget to work one chain to secure it, and keep repeating. I'm going to repeat this. I will finish this row and repeat for the 4th one and come back to you to just show you how it looks like. And that's it for today's tutorial. هرجع لكم تاني اوريكم بعد ما اخلص السطر التالت ده واعمل كمان الرابع. وده كانت غرزتنا النهارده، ان شاء الله تكونوا يعني استفدتوا حاجه جديده وتكون عجبتكم، وهرجع لكم تاني عشان نشوف الشكل النهائي. هنا ده نهايه الدور الرابع. زي ما انتوا شايفين الغرزه شكلها جميل مع التكرار طبعا اكتر، بتبان اكتر واكتر وبتبقى احلى واحلى. وانتوا طبعا عايزين تشتغلوا بلونين بس او ب3 او ب4، ممكن تغيروا الالوان زي ما انتوا حابين، او انكم تشتغلوا بلون واحد كمان بتكون ظريفه، او انكم تشتغلوا بخيط اللي هو زي كده اللي هو بيغير الوانه، كمان بتطلع شكلها حلو قوي. ان شاء الله يكون فيديو فاتكم. هنتظر تعليقاتكم وتطبيقاتكم للغرزة لو حابين تشاركونا على الجروب على الفيسبوك. وإلى أن ألقاكم في فيديو جديد بإذن الله. أترككم في رعاية الله وأمنه. Hopefully this was beneficial and you share your work if you would like that on our Facebook group. And until next time, be safe and thank you for watching. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.